السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله هنتعلم مع بعض طريقة كاستر جديد بطريقة سهلة وبسيطة للمبتدئين. تعالوا نشوف هنعمله ازاي مع بعض. زي ما انتوا شايفين كده، ده اول جزء معانا، بس عشان اللون بالاسمر فمش باين في الفيديو، فهشتغل اول جزء ده بس معاكم بلون تاني، وبعد كده هنشتغل بالالوان بتاعتنا. اول حاجة هنعمل عقدة البداية. هرتفع 6 سلاسل، ادي 1 2 3 4 5 6، وهاجي دلوقتي عند اول سلسلة وهقفل منزلقة. هرتفع 3 سلاسل ودول هنعتبرهم عمود. هاخد لفة على الابرة وهاجي هنا في الفراغ اشتغل 15 عمود بلفة. معايا 3 حلقات، هطلع من حلقتين بعد كده حلقتين. كده اول عمود 2 3 4 5 كده اشتغلت ال15 ومعاهم ال3 سلاسل، فكده 16 عمود. هسحب طرف الخيط اقفل الدايره بتاعتي. شايفين تالت سلسله، هاجي هنا كده واقفل منزلقه وارتفع 3 سلاسل، ادي 1 2 3. هاجي هنا عند اول عمود واشتغل 2 عمود في نفس المكان، ادي 1 2، والعمود اللي بعديه عمود، والعمود اللي بعديه تزايد، 2 عمود في نفس المكان، والعمود اللي بعديه عمود، والعمود اللي بعديه 2 عمود، والعمود اللي بعديه عمود، واللي بعديه تزايد، 2 عمود في نفس المكان. اخر حاجة هتكون 2 عمود. هاجي دلوقتي بقى اقص الخيط بتاعي وهسحب الخيط وهجيب ابرة تنظيف ده نفس اللي عملته في القطعة السمراء. هاجي هنا تحت حرف الفي بتاع العمود واسحب الخيط واجي هنا شايفين اتكونت معايا، وهبدأ بقى اثبت الخيط بتاعي. كده ده شكلها، هي نفس دي بالظبط، بس اللي بيفرق سمك الخيط. تعالوا نكمل مع بعض. دلوقتي بقى هنيجي تحت اي حرف في، اي عمود يقابلني هسحب الخيط وهرتفع 4 سلاسل، ادي 1 2 3 4، وهسيب العمود اللي بعديه وهاجي عند تالت عمود، يعني اول عمود اشتغلت فيه 4 سلاسل، هسيب تاني عمود وهاجي عند تالت عمود وهاخد لفة على الابرة وهاجي اشتغل عمود سلسلة وارجع لنفس المكان تاني واشتغل عمود وارتفع سلسلة واسيب العمود اللي بعديه واجي العمود اللي بعديه على طول واشتغل عمود سلسلة
وارجع لنفس المكان تاني اشتغل عمود، وارتفع سلسلة واسيب العمود اللي بعديه على طول واجي العمود التاني واشتغل فيه عمودين، عمود سلسلة عمود، وارتفع سلسلة واسيب العمود واجي العمود اللي بعديه واشتغل عمود سلسلة عمود، وارتفع سلسلة. اول حاجة جينا عند اي عمود واشتغلنا 4 سلاسل وسيبنا تاني عمود، وجينا عند تالت عمود اشتغلنا عمود سلسلة عمود وارتفعنا سلسلة وسيبنا العمود اللي بعديه فاضي ما اشتغلناش فيه حاجة، وجينا العمود اللي بعديه على طول اشتغلنا عمود سلسلة عمود وسيبنا العمود اللي بعديه على طول وارتفعنا سلسلة واشتغلنا في العمود اللي بعديه على طول عمود سلسلة عمود سلسلة وسيبنا العمود اللي بعديه فاضي واشتغلنا عمود سلسلة عمود سلسلة ونسيب العمود اللي بعديه فاضي وهنيجي العمود اللي بعديه على طول ونشتغل فيه عمود سلسلة عمود، مكان العمود اللي بنسيبه فاضي بنشتغل سلسلة. نفضل شغالين بنفس الطريقة. هاجي دلوقتي اخر حاجة اشتغلتها عمود سلسلة عمود سلسلة، هلاقي اخر عمود مش هشتغل فيه. شايفين اول حاجة اشتغلنا فيها 4 سلاسل، هاجي هنا هاخد لفة على الابرة وعند نفس الغرزة اللي انا اشتغلت فيها ال4 سلاسل وهشتغل فيها عمود، وهاجي في تالت سلسلة وهقفل منزلقة. هرتفع 3 سلاسل، ادي 1 2 3، ونفس المكان اللي انا قفلت فيه منزلقة هشتغل فيه عمود، وهرتفع سلسلة وهاجي هنا شايفين حرف الفي، هاجي هنا هشتغل عمودين، ادي 1 2 وهرتفع سلسلة وهرجع لنفس المكان تاني اشتغل عمودين، ادي 1 2 وهرتفع سلسلة، هاخد لفة على الابرة وهاجي في حرف الفي واشتغل عمودين سلسلة عمودين، ادي 1 2 وارتفع سلسلة وارجع لنفس المكان تاني اشتغل عمودين، ادي 1 2 وارتفع سلسلة واجي هنا حرف الفي اشتغل عمودين سلسلة عمودين وارتفاع سلسلة. بعد ما اشتغلت اخر واحدة هنرتفع سلسلة، هاخد لفة على الابرة، شايفين هنا حرف الفي اللي قبليه اخر واحد ده اللي ارتفعنا فيه سلاسل ارتفاع، هاجي هنا واشتغل عمودين بلفة، ادي 1 2 وهاجي هنا في سلاسل الارتفاع هقفل بمنزلقة، هنعيد نفس السطر ده تاني، هنرتفع 3 سلاسل وهاجي في نفس المكان واشتغل عمود بلفة وهاخد لفة على الابرة، بس هرتفع سلسلة وهاخد لفة على الابرة وهاجي هنا واشتغل عمودين سلسلة عمودين 2 سلسلة وارجع نفس المكان اشتغل عمودين وارتفع سلسلة
هاجي هنا اشتغل عمودين سلسلة عمودين وارتفع السلسلة، ده شكلها بعد ما اشتغلت السطر تاني. التزايد اللي بعد كده بقى هرتفع 3 سلاسل، ادي 1 2 3. هاجي في نفس المكان اللي انا قفلت فيه منزلقة وهشتغل فيه 2 عمود بلفة، ادي 1 2 وارتفع سلسلة، وهاجي هنا هشتغل 3 عواميد سلسلة 3 عواميد، ادي 1 2 3 وارتفع سلسلة وارجع لنفس المكان اشتغل 3 عواميد، ادي 1 2 3 وارتفع سلسلة، وهاجي هنا هشتغل 3 عواميد سلسلة 3 عواميد، ادي 1 2 3 وارتفع سلسلة وارجع لنفس المكان اشتغل 3 عواميد، ادي 1 2 3 وارتفع سلسلة. هاجي هنا اشتغل 3 عواميد، ادي 1 2 3 وارتفع سلسلة وارجع تاني اشتغل 3 عواميد. ما ننساش ان احنا بنرتفع السلسلة. اشتغلت 3 عواميد سلسلة 3 عواميد سلسلة. هاجي دلوقتي عند اخر واحدة وهشتغل 3 عواميد، ادي 1 2 3 وكده هكتفي بالتزايد ده. هبدأ اقص الخيط بتاعي وهسحب الخيط هاجي تحت حرف الفي بتاع اول عمود، هاجي هنا بالظهر شايفين، هاجي كده نفس. ممكن تقص الخيط وتقفليها بنفس الطريقة وممكن تكملي عليها. هاجي دلوقتي في اي فراغ عندي وهسحب الخيط بتاعي وهرتفع سلسلة وارجع لنفس المكان تاني اسحب الخيط. معايا حلقتين، هطلع من حلقتين، بعد كده هطلع من حلقة. هاجي هنا بقى اشتغل 10 عواميد بلفة كده، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وارتفع سلسلة. وهاجي هنا في الفراغ اللي ما بين ال3 عواميد واشتغل 10 عواميد، ادي 1 2 3 10 وارتفاع سلسلة.
اخر حاجة بقى هنرتفع سلسلة ونقص الخيط بتاعنا ونسحب الخيط ونجيب ابرة. هاجي عند تاني عمود احنا ممكن نكتفي بيها كده. اول حاجة هنعمل عقدة البداية عشان نثبت بيها الشغل بتاعنا. هاجي دلوقتي شايفين كده، هاجي عند اي فراغ من الفراغات دي وهاجي اسحب الحلقة بتاعتي بالطريقة دي وارتفع ادي سلسلة 2 وهاجي هنا اشتغل غرزة حشو وارتفع 2 سلسلة واللي بعديها غرزة حشو وارتفاع 2 سلسلة وباجي هنا كده اشتغل غرزة حشو وارتفاع 2 سلسلة واجي بعديها على طول اشتغل غرزة حشو وارتفاع 2 سلسلة وهاجي هنا عند الدايرة السمراء واشتغل غرزة حشو. هاجي الف الشغل بتاعي بالشكل ده واجي في نفس المكان تاني اشتغل غرزة حشو. معايا حلقتين هطلع منهم مرة واحدة وارتفع 2 سلسلة وهاجي هنا واشتغل غرزة حشو وارتفع 2 سلسلة واشتغل غرزة حشو و2 سلسلة واشتغل هنا غرزة حشو وارتفع 2 سلسلة واشتغل غرزة حشو. بعد كده هاجي الاقي المروحة بتاعتي، هاجي عند اول عمود واشتغل غرزة حشو واللي بعدها غرزة حشو واللي بعديها غرزة حشو واللي بعديها غرزة حشو واللي بعديها حشو. هشتغل المروحة بتاعتي كلها غرز حشو، هيكونوا 10 غرز حشو. هاجي هنا في السلسلة كنا بنرتفع واشتغل غرزة حشو وارتفع ادي 1 2 وهاجي هنا واشتغل غرزة حشو وارتفع 2 سلسلة. شايفين ده شكلها. وهاجي هنا اشتغل غرزة حشو وارتفع 2 سلسلة واشتغل بعديها غرزة حشو و2 سلسلة واللي بعديها غرزة حشو وارتفع 2 سلسلة. وهاجي هنا عند شايفين حرف الفي بتاع العمود وهشتغل فيه غرزة حشو واعدل القطعة بتاعتي بالطريقة دي واشتغل غرزة حشو تاني في نفس المكان وارتفع 2 سلسلة واشتغل غرزة حشو 2 سلسلة غرزة حشو 2 سلسلة غرزة حشو
2 سلسلة غرزة حشو. بعد كده اشتغل على طول 2 سلسلة، وهاجي هنا عند اول عمود واشتغل غرزة حشو، وبعد كده العمود اللي بعديه غرزة حشو، والعمود اللي بعديه غرزة حشو. هاجي هنا عند السلسلة واشتغل غرزة حشو وارتفع 2 سلسلة بنفس الطريقة. شايفين ده شكلها بعد ما خلصت السطور كلها. هاجي دلوقتي هقص الخيط بتاعي وهسحب طرف الخيط وهجيب ابرة تنظيف وهاجي هنا شايفين خفيت الخيط خالص، وده شكلها. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم.